السلام عليكم، أزول فلاون، الحمد لله راكم بخير. الف سماح، عندي ال retard. الوقفة سلمية ضد هذا القتال تاع سعيداني في Neuilly-sur-Seine. ان شاء الله من هاك 20 دقائق ان شاء الله نكونوا معكم، بصح عندي سباب يعني جميلة بزاف، سي مهدي غاني. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم على صفحة خونا رشيد. سمحوا لي، je m'excuse، انا هو المسؤول على تاخر، حكمته فوق الوقت. سمحوا لي الف مرة خوتي، بارك الله فيكم، وان شاء الله تكملوا المساندة تاعكم لخونا رشيد، وان شاء الله نتلاقاو في الجزائر الكل. بارك الله فيكم، ان شاء الله. voilà، يعطيكم الصحة. donc j'arrive j'arrive j'arrive، راني جاي مع سي مهدي غادي ان شاء الله. ياك هيا صحيتو، بارك الله فيكم، صحيتو. شوفوا les hommes، شوفوا هادو les hommes تاع الصح. ان شاء الله، في امان الله.